السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنخصو فقط اللي ماشي حتى لي سيستيم لا ريزوليسيون دو بروبليم لا ميزوني اون سيستيم، يعني لي بروبليم اللي كنخرجوا منهم لو سيستيم. انا ما لقيتش عندكم مشكل في لي سيستيم في لا ريزوليسيون ديالهم، ولكن غير داك نخرجوا داك لو سيستيم من البروبليم، نحل ديك النظام اللي كنجبدو. هنا كي مرتبط بكي مدى فهمك البروبليم، يعني كيفاش انت كتأول داك لو بروبليم. الله يرضي عليكم باش ما نطولش الفيديو، راه لي بروبليم راه غتلقاوهم في لا ديسكريبسيون مجموعين، يعني غتشدوهم نتوما ديك الساعه باش كتشوف التمرين عندك والحل هنايا. باغ اكزومبل غنبدا بلو بروبليم الاول. قال لك سلمى ا 200 درهم، elle souhaite acheter 10 cahiers et des livres. بغات تشري كتوبه ودفاتر. Si elle achète un cahier et 5 livres, il lui manque 12 dirhams. هنا إلا بغات تشري دفتر وخمسة الكتوبة غتخصها 12 درهم. هي عندها 200 درهم غتخصها 12 درهم. بزاف منكم دابا ملي تقرا على هادشي وملي يشوفوا ما غيفهموش، يقول هادشي ما عرفتش انا كيفاش ندير ليه. ولكن اش كنقول دابا مشيتي مثلا نعطيك باباك ولا ماك 200 درهم ياك، بغيتي تشري جوج بياس، شي سبرديله او شي تريكو ولا شي حاجه، جوج حوايج المهم ما عرفناهمش غنسميهم اكس و ايكغيك، بغيتي تشريهم بديتي 200 درهم، مشيتي عند مول الشي شفتي داكشي اللي بغيتي، قلتي ليه شحال، قال لك خاصك 20 درهم. اذا دوك لي دو بياس شحال كيديروا 220. يعني هذه طريقه سهله باش نحطوا له سيستيم، يعني خصك 20 درهم، يعني انت خصك تكون عندك 220 درهم. دونك هذوك لي دو بياس داك اكس و ايغريك اللي جمعناهم كيعطينا 200 درهم، 220 درهم. نفس الشيء هنايا. اشنو عندي بعدا؟ عندي لو كاي اي لو ليفر. غادي نقول بعدا شكون هو، دونك سوا اكس، باش كنقول بعدا شكون هو اكس لو بري دان كاي et Y le prix d'un livre. مزيان. اذا قلنا حنا باش باغيين نشريو، الا شرات دونك دغيا غادي نحط لو سيستيم غير نقرا مزيان لو بروبليم. دونك سي اشيت الا شرات ان كاي يعني واحد اكس، غندير غير اكس هي واحد اكس، وإلا شرات شحال ديال لي ليفر 5 بلس 5 Y، قال لي لوي مونك 12 درهم، يعني خصها 12 درهم. دونك هي كانت عندها غير 200 درهم، دونك خصها 12 درهم، خص تكون 212 درهم. كاينه هاد تحط ليكواسيون بهاد الحل بالطريقه هادي، حيت عندك 200 خصك 12، يعني خصك عندك 212. اولا كاين اللي كيدير هكا حتى هو جوابه صحيح، كاين اللي كيدير هادو ملي قال لك ناقصك يعني ناقص 12 كتساوي 200 اللي كاين عندك. حتى هاد الطريقه هادي صحيحه، ولكن كتبان ليا الاخرى يعني بزاف ديال لي زيليف فاهمينها كيديروا 212. ولكن كاينه حاجه اخرى، قال لك سي الا شيت 3 كاي، الا شرات 3 كاي يعني 3 اكس، اشنو شحال ديال لي ليفر اي 4 ليفر 4 ايغريك، اشنو غادي يوقع؟ غادي تشات ليها il lui reste 4 درهم، يعني يا اما نديرو بلس 4 حيت هي شحال كان عندها 200 درهم، يعني الا شرات هكا وإلا شرات هكا غادي تشات ليها، يعني شحال خسرت ديال الفلوس 200 الا حيدتي منها 4 شحال كتعطيك 196. دونك يا اما نديرو بلس 4 حيت هادشي واش عطيك 4 دراهم ايكالا 200، اولا كاين اللي كيدير هكا مادام انهم شراهم شرط ليه 4 دراهم يعني خسر غير 196 درهم. وهكذا كنكون حطيت لو سيستيم. دونك نتمنى ان شويه اذا كلشي مرتبط بالفهم ديال لو بروبليم. ما غاديش نحل لو سيستيم طبعا، نخلي لكم هذه الخدمه هذه لان بزاف منكم كيتشكاو غير من البروبليم كيفاش يحطوا لو سيستيم. غنمشي لو دوزيام بروبليم. اشنو عندنا؟ قال لك لور دان سبيكتاكل. دونك قراو عاوتاني لو بروبليم عندكم تما اللي غتلقاو دائما في لا ديسكريبسيون. لور دان سبيكتاكل
لا فامي ا كنبدا ما نتسناوش دائما الجواب ينزل عليا، كنبدا نفرتك لو بروبليم. لا فامي ا، واحد لا فامي ا قال لك composé de 4 adultes et 3 enfants. هادو هما اللي كاينين في هاد لا فامي ا، 4 adultes et 3 enfants. شحال خلصت 206 درهم. هادشي غير كنخربق دابا في البوين، غير كنحاول نلخص لو بروبليم. واحد لا فامي اخرى بي عندها 2 ادولت، فيها 2 ادولت وشحال ديال لي زونفون، 2 زونفون خلصت شحال خلصت 114 درهم. وكنبدا نتخيل بحال كيهضروا عليا، يعني ما نبقاش محصر راسي غير في الجمل هكا وما عارفش كاع اش واقع. قال لك واحد لا فامي سي شحال غتخلص. دابا عندنا مشكل في لا فامي سي اللي فيها 3 ادولت وفيها 2 زونفون. شحال غيخلصوا هاد لا فامي سي هادي؟ شحال خاصها تخلص؟ كاين دابا اللي كيقول لك اشنو العلاقه بين هادو. اذا انا كنشوف بعدا شنو خاصني في لا فامي سي باش نحسب ليها شحال غتخلص. خاصني نعرف لادولت شحال كيخلص ونعرف لونفون شحال كيخلص. الا قلتي لي لادولت كيخلص 10 دراهم ولونفون 5 دراهم، راه غنضرب 3 في 10 30 زائد 2 في 5 هي 10، اذا غيخلصوا 40 درهم 40 درهم. ولكن منين غنجيبو؟ اذا غنرجع لهنا، غندير واحد لو سيستيم بهاد الجوج هادو. اذا غنقولوا لو بري باي باغ لادولت نعطيه اكس و لونفون ايغريك، ولا العكس اللي بغيتي، باش نعرف لادولت شحال كيخلص ونعرف لونفون شحال كيخلص. دونك كنسى دابا لا فامي سي. اشنو غادي ندير؟ كنجي نترجم هادشي بعدا نقولوا سوا اكس لو بري حيت شحال غيخلص باي par un adulte et y le prix payé par un enfant. مزيان. لو سيستيم تقريبا راه محطوط. لادولت هو اكس ولونفون هو ايغريك. اذا عندي 4 اكس بعدا بلس 3 ايغريك ايكال 206. اذا هنا غنحط لو سيستيم غير هنايا في الجنب. دونك 4x plus 3y égale à 206. Où la famille B a deux adultes, 2x, mais 2 enfants, et que chien a 2, est égal à 114. مزيان. ملي حطيت لو سيستيم اش غادي ندير؟ غنمشي نحل لو سيستيم باش نلقاو اكس و ايغريك. ملي نلقى مثلا نفترضوا مثلا ما حليتش لو سيستيم ما عرفتش شحال غيخرج، خرجت لك اكس مثلا هي 20 وخرج لك ايغريك هو 10. اذا هنا كيقول لك بلي لادولت كيخلص 20 و لونفون كيخلص 10. غنمشي دابا لا فامي سي وغادي نضرب 3 في 20 حيت 3 ديال لي زادولت كل واحد يخلص 20 ونزيد عليها 2 في 10 ونجمع غيعطيني لو بري اللي غادي تخلص هاد لا فامي سي باش تدخل لو سبيكتاكل. اذا الامور كنتمنى انها تكون واضحه وغنمشي لان نوتر بروبليم. هاد لو بروبليم هذا فيه البورسونتاج. قال لك لو نومبر ديليف دان كوليج اي 1500، يعني لي زيلاف كاملين ديال هاد الكوليج 150. كنبدا نخربق عاوتاني في البويون لي زيلاف دونك 150 1500 يعني مجموع ديال الزيلاف. قال لي 28% des garçons ont reçu des tableaux d'honneur، يعني لوحة شرف. هنا قال لك شنو عندنا هنا 28% des garçons، يعني هما اللي شدوا هاد اللوحة هادي 28%. نرجع لكم بعدا 28% حيت حنا 28% هنا كاين اللي كيشوف كينقص لو بروبليم ديالي. 28% هي 28 sur 10 sur 100.
كيدير على شكل كسر. والاخرى هادو لي غارسون 32% ديال لي في، يعني 32% ديال لي في qui ont aussi reçu des tableaux d'honneur. Sachant que le nombre des tableaux d'honneur distribués aux élèves est 455. يعني هاد لي طابلو هادو اللي تقسموا على لي زيليف كاملين شحال عندنا 455 طابلو. يعني دابا انا كنبدا نخربق، مازال ما غنحطش نشوف شنو خاصني. قال لك déterminer le nombre des filles de ce collège. مزيان. اذا اشنو غادي ندير؟ soit x le nombre des filles و y هو le nombre de garçons. يعني نلقاوهم في الاخر، مثلا لقيتي لي في ولي غارسون ولا لقيتي غير لي في بوحدهم ماشي مشكل. دونك soit x soit là بغيت ندير لو سيستيم soit x le nombre des filles et y le nombre des garçons. حنا دابا هاد الشيء هو اللي غيعاوننا باش نحسبوا هاد اكس و ايكغيك. الا حسبنا اكس راه عرفنا لو نومبر ديال لي في، و الا حسبنا ايكغيك لو نومبر ديال لي غارسون. اشنو عندنا؟ قالوا لنا 28، يعني بعدا لو نومبر ديال لي زيليف. اول حاجه راه كنشوف لو بروبليم وكنبدا لو نومبر ديال لي زيليف هو 1500. شكون هما هاد لي زيليف هادو؟ لي في و لي غارسون. شكون هما لي في؟ هما اكس و ايكغيك. دونك اول حاجه بدا لقيت واحد ليكواسيون، دونك اكس بلس ايكغيك ايكال 1500 مجموع ديال لي زيليف. مزيان، خاصني اون اوتر ايكواسيون حيت عندي دو زانكوني، خاصني يكونوا دو ايكواسيون. نمشي لهادو اللي عندهم لي طابلو، مادام عندي واحد المجموع ديال لي طابلو اللي هما 455. شكون اللي شدوهم 28% ديال لي غارسون، 28% ديال، ولكن باردون هنا باش غير ما نتلفكمش حيت اكس عطيتو لي في، يعني 32% اكس بلس لي غارسون هما ايكغيك. لي غارسون هما 28% ايكغيك. انا حطيت لو سيستيم، وحتى باش تحل لو سيستيم راه ساهل. غضرب هنا مثلا هاد الكاسر، ضرب كلشي في 100، هادي في 100، هادي في 100، هادي في 100 باش تخلص من هاد الكاسر هذا، وديك الساعه كتحل لو سيستيم. الا ما كانش ديجا عطاك شي سيستيم قبل بحالو وحليتي داك لو سيستيم كتستنتج لي ريبونس. دونك باش ما تبقاوش موضرين، كاين واحد المشكل مازال كيكون عند لي زيلاف، هو ماشي بحال دابا هاد لو بروبليم انا اللي خديتو ديريكت. كاين واحد لو سيستيم قبل منه. شنو هو هاد لو سيستيم اللي كاين قبل منه؟ فيه اكس بلس ايكغيك ايكال 1500 وفيه 28x plus 32y égale à 45500. اذا انا ملي كنجبد هذا السيستيم هذا كنرجع لهذا اللي حليت قبل، واش فعلا بحال. اذا راه خصني غير نضرب هنايا في 100، نضرب هذه في 100، غنخلي الاولى x plus y égale à 1500 وهنا غنضرب كلشي في 100، غتولي عندي 32x بلس 28y حيت غنختزل ب 100. هنا غنضرب في 100 وغنزيد جوج ديال الاصفار. دونك واش هذه هي هذه؟ كاين اللي غيقول لك هي لا، حيت هنا عندي 28x هنا عندي 28y. اذا هنا ساهله القضيه. اش كندير؟ حيت انا مازال ما حطيتش سميتو، كنبدل لي زانكوني. علاش؟ باش غير نربح الوقت، باش ما نضيعش عاوتاني الوقت في نفس الحل. او الا كنتي راد البال مزيان راه غتقلب غير مثلا خرج لك اكس ايكغيك هنايا 3 5، راه غتقلبهم هنا غدير 5 3 حيت قلبتي اكس. ما طاحتش لك هذه على البال، دير الحاجه اللي هي سامبل. غنمسح هادو ونبدلهم، نعطي الاكس ايكغيك اللي فيه ونعطي اكس اللي غارسون، وديك الساعه نجي نبدل هنا اكس مع ايكغيك
باش كتولي بحال هادي. اما اكس بلس يكريك راه بحال درتي اكس بلس اكس بحال درتي اكس بلس يكريك، غير باش تربح الوقت. دونك نتمنى انكم استفدتوا وتحاولوا تحلوا لي سيستم باش ان شاء الله تجيبوا نقاط مزيانين، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.